كابتن حسام حسن مدرب المنتخب طلع عك الدنيا وخبط في كل لاعيبه مصر بما فيهم لاعيبه الاهلي والزمالك، وقال كمان ان مفيش لاعب في مصر اصلا بيعرف يباصي باصين ثلاثه على بعض. بس سيبك من كل ده لان ده تصريح اهبل مش عارف طلع من حسام الاقرع ازاي. واكبر دليل على ان كلامه غلط، الزمالك دلوقتي في نهائي الكونفدراليه والاهلي في نهائي افريقيا. انا بس كل اللي شاغلني اللي هو طلع اتكلم على مرموش بالطريقه ديت وقال التصريح ده يعني انت عامل مشاكل مع محمد صلاح اللي هو احسن محترف عربي وافريقي حاليا، وكمان عايز تعمل مشاكل مع مرموش والاثنين ما يجوش المنتخب. هو انت ما تعرفش مرموش ده يبقى مين وطلع ووصل اللي وصل له ده ازاي اصلا؟ لما عمل فيلم الساحر مع منى شلبي ومحمود عبد العزيز وبعدها قرر يسيب التمثيل بسبب الانتقادات الشديده اللي جات له بسبب الفيلم ده. بعدها دخل في حاله يأس واكتئاب وتعب نفسيا، ولما ما لقاش حد في مصر واقف جنبه قرر يسيب مصر ويسافر المانيا. ولما سافر في يومها ما فكرش يرتاح، ده نزل جيم وعمل جاكوزي ونزل ساونا. ولما ما لقاش ملعب يتمرن فيه نزل يجري في الشارع لحد ما جات له الفرصه انه يلعب ماتش ودي لمده 30 ثانيه في الدوري الالماني. ومن هنا بدات مسيرته في الدوري الالماني وبقى عمر مرموش المتالق حاليا. سيبك بقى من كل الهبد ده